صباح الورد. هنعمل النهاردة بسكوتاية خفيفة مقرمشة ودايبة دوبان وطعمها مميز جدا، وهو بسكوت الزبدة، وهنشكله بطريقة مختلفة. وأهم حاجة في بسكوت الزبدة لازم تتبعي كل خطوة وكل معلومة عشان البسكوتة تطلع معاكي بالشكل القمر ده، لأن نواعم العيد مش مقادير، هي خطوات وتكات في قلب الوصفة. أنا هقول على المقادير بالجرام وبالكوباية. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريق. الكوباية اللي هستخدمها في الوصفة الكوب المعياري 250 ملي، وكمية الزبدة اللي أنا هستخدمها 250 جرام، ربع كيلو. ولو هتعيريها بالكوباية لازم تطريها الأول تكون كريمية، وبعد كده تعيريها بالكوباية. معايا كوباية واحدة بس. ومقدار السمنة هو نفس مقدار الزبدة، 250 جرام، ربع كيلو، ومقدارها كوباية واحدة. أنا عملت خليط بين السمنة والزبدة، وهنعرف دلوقتي وإحنا بنعمل الوصفة إيه فايدة السمنة والزبدة مع بعض. ومعايا كوبايتين وربع من السكر البودر، وزنهم 350 جرام، وثلاث حبات من البيض بدرجة حرارة الغرفة، اوعي يكونوا خارجين من التلاجة، وأربع أكياس من الفانيليا بيعادلوا 8 جرام. نحط الفانيليا على البيض، ولو مش متوفرة عندك ممكن تستخدمي بودرة قشر البرتقال ربع معلقة صغيرة. هضيف كل المقادير اللي قلت عليها في حلة العجان، ولو مش متوفر عندك عجان ممكن تستخدمي مضرب البيض. نديهم بقى ضربة محترمة كده لحد الخليط ما يفتح معانا ويكون لونه أبيض وكريمي وناعم. لازم يتضرب كويس جدا عشان البسكوتة تطلع معانا هشة وخفيفة. السمنة والزبدة لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة عشان يسهلوا عليا ضربها. بالنسبة للبيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة عشان ما يخليش السمنة والزبدة يتكتلوا وتعمل حبيبات. ومن وقت للتاني بتنزلي جوانب الحلة عشان تتأكدي ان كل المكونات بقت كريمية وناعمة ولونها أبيض زي القشطة. بصي يا قمر، البسكوتة دي بتتعمل في الأساس بالزبدة، لكن أنا استخدمت خليط بين السمنة والزبدة عشان يكون فيها سنة قرمشة وما ترطبش معاكي بسهولة، لأن الزبدة بيكون فيها نسبة لبن، لكن السمنة ما فيهاش أي سوائل. شايفين قوام الخليط بقى كريمي وناعم ولونه أبيض زي العسل إزاي؟ كمية الدقيق اللي معايا 750 جرام، بيعادلوا كيلو إلا ربع، ولو بالكوباية 6 كوبايات إلا ربع. الكوباية المعيارية وزنها بالدقيق 130 جرام. هضيف عليهم نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر وزنها 3 جرام، ورشة بسيطة جدا من الملح. بالنسبة للدقيق تكوني نخلاه كويس جدا، ودقيق متعدد الأغراض أو دقيق مخصص للحلويات. نديهم ضربة واحدة أو ضربتين يدوب الدقيق يختفي بس. اوعي تزودي ضرب في البسكوت عشان ما يشدش معاكي عرق ويعضم منك ساعة التسوية. كده تمام. هنوقف العجان. بالنسبة لنوعية الزبدة اللي انت هتستخدميها في البسكوت، أي نوعية زبدة انت تفضليها. أنا هقسم المقدار على نصين، لأن هعمل نص بالشوكولاتة والنص التاني هيكون أبيض. بس لما تيجي تزودي الكاكاو اوعي تزوديه كده على طول مباشر، البسكوتة هتنشف معاكي. هتجيبي حوالي 25 جرام من الكاكاو، بيعادل معلقة كبيرة مليان، و25 جرام من الزيت بيعادلوا 3 معالق كبار. المعلقة اللي أنا عايرت بيها الكاكاو والزيت اللي هي معلقة الأكل اللي بناكل بيها. نديهم تقليبة حلوة كده لحد ما اتأكد ان الكاكاو اختفت ويكون معايا خليط سائل. هاخده على طول مباشرة واضيفه على العجينة، واديها ضربة واحدة بس، ما تبالغيش في الضرب عشان العجينة ما تشدش معاكي عرق. وندخل بقى على طريقة التشكيل. طريقته سهلة وبسيطة. أنا هعمل معاكم حوالي 3 أشكال أو 4 أشكال. هاخد العجينة واحطها في كيس حلواني، وبعد كده في كيس حلواني تاني يكون قماش عشان أقدر أتحكم إن أضغط على العجينة. أكيد واضح قدامكم إزاي بشكل البسكوتة بالبلبلة. هبطئ الفيديو عشان تشوفوا حركة التشكيل إزاي.
مقاس البلبلة اللي أنا بشكل بيها اللي هو مقاس 7، اللي هي بلبلة البيتي فور، أو أي بلبلة انت حباها ممكن تشكلي بيها. لو في بسكوتة مش عاجباكي في تشكيلها ممكن تشيليها وتشكليها تاني. أهم حاجة ما يكونش سمك البسكوتة تخين عشان تستوي معانا وتبقى مقرمشة، لأن لو حجمها تخين هتاخد معانا وقت طويل في السوى. ندخل على الشكل التاني. أنا عملت جزء أبيض وجزء شوكولاتة، والرسمة التانية من البسكوت عملت خليط بين العجينة البيضة والعجينة الشوكولاتة، يعني على شكل ماربل أو تايجر. وطبعا تشكيل البسكوتة ده مختلف، بنعمل روزيتات صغيرة كده فوق بعض زي ما انتوا شايفين. لو حابة تلغي الأشكال دي كلها وتعملي شكل تاني على شكل وردة، انت معاكي العجينة وشكليها براحتك. وبسم الله ما شاء الله، أكيد شايفين الصاج وشايفين الرسومات. ندخل بقى على طريقة التسوية. بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا جدا، وبتدخلي الصاج على الشبكة اللي في النص، وبتظبطي درجة الحرارة على 180 اللي هي سوى الكيك لمدة 5 دقايق، وبعد كده بتهدي النار على 170 160، وبتسيبيه لحد ما يستوي ويقرمش معاكي. مدة السوى بتزيد أو بتقل على حسب نوعية فرنك. هو أخد معايا في الفرن 22 دقيقة بالظبط. الوقت ممكن يزيد أو يقل، ولو حسيت إن وشه محتاج لون ممكن تولعي الشواية وشه ياخد اللون الذهبي اللي انتوا شفتوه في أول الفيديو. ندخل على آخر شكل معانا في تزيين البسكوت، وهقول لكم إزاي عملنا الشكل ده. بالنسبة للجزء اللي باقي معايا من العجينة بحطه خطوط بالشكل ده، يعني خط بني وخط أبيض على أي كيسة تكون نظيفة أو كيسة لبن، وتشكلي عليها العجينة. هنتني العجينة على بعضها، بس حاولي ما تضغطيش قوي، يدوب بس العجينة تلف معاكي في الكيسة. هحطها بقى في كيس الحلواني، وبعد كده هنشكل بيها البسكوت. وده المشط اللي هشكل بيه. معايا المشط الكبير مقاس 3 والمشط الصغير مقاس 1. شايفين أنا قربت ليكوا التصوير عشان تشوفوا ازاي أنا بشكل بالمشط. بمشي بإيديا على شكل زجزاج. أكيد شايفين بسم الله ما شاء الله طلع معانا زي العسل ازاي. بصراحة أنا ندمت إن أنا ما عملتش الكمية كلها بالشكل ده. أحلى شكل بصراحة أنا بفضله للبسكوت، وكمان كان هيفرط معايا بسكوت كتير، يعني هيعمل معايا كمية كبيرة من البسكوت. أكيد الشكل بيتكلم عن نفسه، وبسم الله ما شاء الله شكل تحفة تحفة. وبسم الله ما شاء الله البسكوت أول ما خرج من الفرن ريحته بصراحة قلب الدنيا، واخد اللون الذهبي من فوق ومن تحت. أنا ولعت له الشواية شوية، حاجة بسيطة كده عشان ياخد اللون الذهبي ده. هو بيريح معانا حاجة بسيطة جدا في الفرن. ولما تيجي تشكلي البسكوت في الصاج لازم تسيبي مسافة ما بينهم. أنا بحمد ربنا إن هما ما لزقوش في بعض، فانتي لازم تسيبي مسافة ما بين كل بسكوتة وبسكوتة. وأهم حاجة أول الصاج ما يخرج من الفرن لازم تحركي البسكوت في قلب الصاج عشان لما يبرد ما يلزقش في الصاج. حبيت أوريكم كام واحدة كده والتشكيل بتاعنا بسم الله ما شاء الله. ودي النقشة الأخيرة بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفينها بعد ما استوت معانا. حابة أعرف رأيكم في التعليقات أفضل شكل انتوا حابينه، وأنا متأكدة 1000000% إن انتوا هتختاروا الشكل ده. شكل حلو قوي قوي وصغنن كده وعسول، حاجة كده بصراحة زي القمر. بسكوتة خفيفة ومقرمشة وطعمها زي العسل. لو جربتوه مرة هتعملوه دايما على طول، وهتستغنوا عن أي وصفة تانية للبسكوت. هنقول على مقاديرنا بالجرام وبالكوباية زي ما متعودين في كل فيديو، وانتوا بقى اتفرجوا على البسكوت وأنا بوريهولكوا أكون قلتلكوا المقادير. معايا 250 جرام من الزبدة الطرية، أي نوع زبدة انت تفضليه. ولو بالكوباية كوباية واحدة بس، والكوباية اللي أنا استخدمتها الكوب المعياري 250 ملي. و250 جرام من السمنة بدرجة حرارة الغرفة. و350 جرام من السكر البودر بيعادلوا كوبايتين وربع. و3 حبات من البيض بيكونوا بدرجة حرارة الغرفة. و4 أكياس من الفانيليا وزنهم 8 جرام، ممكن تستبدليهم ببودرة قشر البرتقال ربع معلقة صغيرة. ومعايا كيلو إلا ربع من الدقيق بوزنهم 750 جرام. ولو بالكوباية 6 كوبايات إلا ربع، وزن الكوباية المعيارية 130 جرام.
ونص معلقة صغيرة من البيكنج باودر 3 جرام. اوعي تكتري من البيكنج باودر، ورشة بسيطة جدا من الملح. ودي بتكون كل المقادير. ولو في أي استفسار أو أي معلومة حابين تعرفوها اكتبولي في التعليقات وأنا هقولها على طول. وأتمنى أشوف تطبيقاتكم على صفحتي على الفيسبوك باسم القناة، على الجروب بسبوسة الهنا. أتمنى أكون قدرت إن أنا أوصل لكم كل المعلومات والتكات في قلب الوصفة. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوة البسبوسة والبنتها آية، والاشتراك في القناة لو لسه جداد على القناة، وتفعيل جرس التنبيه عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته.